بغيتي؟ واش بغيتي تشري شي حاجه؟ هذا قلت لي انا بغيت غير تشيبس ودانون. هو يقول لي صافي واخا، خدا لي تشيبس ودانون. حتى كنتفاجئ انه غادي بيا نحو البيت ديالو وبزز عليا انني نشرب. شربت كاس ومن بعد زادني نص الكاس الثاني، صافي حسيت براسي فشلت. واحد القضيه، الدريات غير باش تفهموا، الدريه في المراهقه، دريه تبارك الله غليظة ودريه نقيه، وهذه وصية من عندي انا. الدريات سيروا قراو، ما تبقاوش تهضروا مع المزبل وتبقاو تهضروا مع الدراري، وهذا راه ضروري غيتعدى عليك. الدري غتهضري ما غياخذ لك كيف ما بحال هاد البنت هذا الشيء بسودانون، وغدوز يومين 3 ايام غيدخلك البرتوش، يبقى يضحك معاك وكذا، وفي الاخر غادي ينزل عليك وانت راكي ضائعه، غادي تضيعي من الاخر. راه ولد خالك ولد عمك في القانون، خاصكيش تهضري معاه من غير الا جا عندكم الدار ضيف، ومن وراها تلاقينا في زنقه غير السلام السلام والله يعاون. نتوما كتمشيو مع البراعش، كياخذك شيبس ودانون، غدا بعد غدا كيديك للدار، كيشربك شريبات طن، كضربيه، كدوخي، كينزل عليك. شنو القصة ديال شنو وقع ليها؟ 17 عام، 18 عام مع واحد، راكم كتجيبوا في ريوسكم. وشي وحده الا وقع عليها هادشي بلا ما تبقى دير الاعذار، دير بحال ما هكا وتجيب الصحافه، صافي لا كلتي العصا، سيري قولي لامك وبينك وبين امك وقلبك على حل، سيري خدمي ولا شوفيك شي حل. لا بقاو ديروا الاعذار، نتوما كتقودوا على روسكم. اش بغا نديرو لكم حنا؟ يلاه اش بغا نديرو لكم؟ انت مسافر كتقرا ولا غادي تعرفي مع واش شيبس ودانون، شيبس راه بدرهم ودانون راه ب 40 ريال، نتوما تسطيشوا ولا مالكم؟ نسكن. دا عليا، شدني من شعري ومن بعد المهم شد لي من رجلي، تفلعصت من رجلي وعراني، حيد لي التريكو ديالي، قجني به وعضني هنايا ورجع لي ايدي اللور، ومن بعد حيد ليا السروال ديالي. بعد بدا الاعتداء ديالو بايديه. هو قالها لي، قال لي انا كتعجبيني، بغيت نضربو فيك هكا. قالها لي هاد السيد داك كنت تعرفت عليه، قال لي انا كتعجبيني، قال لي امنيتي الناس معاك، نعطيك شنو ما بغيتي. قلت له ما تعطيني والو، حتى انا عجبتيني، بغيت نحوي معاك، مرحبا. صافي حوا معايا وعجبته، قال لي ما نتفارقش معاك. واحد النهار كانت وحدين جوج جالسين كيرضعوا، ما كنكذبش عليكم، هادشي بصح، جوج كيرضعوا، وحده كترضع الولد وحده كترضع البنت. انا تبان لي البنت كترضع هكا، d'un coup كتجلس كتدير لها ماماها بحال هكا. كنقول لها qu'est-ce qu'il y a؟ pourquoi؟ كتقول لي هكا كترضع ثقيله. وهذيك اللي جالسة عندها الولد. باينة فيا كتعرف ترضع هي هادي، باينة فيها كتعرف ترضع، اللي حاضي هذاك الدري باينة فيها كتعرف ترضع من الاخر. كتقول لك اختي j'ai trop mal au téton، كيوجعني هذاك والدم كيسيل لي. هذا ولد وهذا بنت، من صغرو ولد الحرام وكيرضع من صغرو، ما كتحكلو ما والو، محكوك مع الله، محكوك ما كيتنفسش. كنقول لها خليه غير يتنفس، هزي يا مسخوطه، كتقول لي ما تخافي، كيرضع ما كيرضعش. اما ملي كيدير ديك العام قالت لك حقا حقا حاوليني متتابعين، كيدير العام كيمشي يدير لها فر اري لهنا، كتجيب يجيب غير الخبز. 19 الدري الصغير ما كرهتوش، تربيه بحال شي caniche، والله العظيم تربيه بحال شي caniche وبقى قاعدين بها الغرض وهذا. من صغرو من صغرو من صغرو من صغرو، مو ما رحمهاش ورحمك انت يا عجب. السروال. مو سيد لها الدم ديك البلاصة وانت غادي يرحمك. وجهك بحال البوليزه. بحال الا عطاك العصير وفي الاخر تقولي كاع الرجال بحال بحال، لا. ناري سيري سيري سيري. فهمتي؟ بغينا نشوفوا شوية الجسد، بغينا نشوفوا الفلاش، بغينا نشوفوا الفخاد، بغينا نشوفوا البزازل، بغينا نشوفوا. هذا راه الياس المالكي ملي كبر مع هو التبله بتخسر الهضرة والتبله بديك التصديق، ملي كبر وباقي هو نفس وباقي هو هو. ها هو حتى هي المالكي الحزاق، ها حتى الحزاقه ملي كبرتي بقيتي بحال هكا حيت تبليتي بداك الشيء. هذا الياس المالكي ملي كبر ضحكوا. الرجلين، بغينا نشوفوا حاشاك الترامي، ايوا ونجيت من عين احنا عينا من البرلمان ديال. كيجي كيقضي معايا كيخلصني بحال واحد المرة هذه انا ما عمرها تنسى لي، وقع فيا الحال. قال لي واحد راه عندي غير 500 درهم، قلت له 500 درهم ومالي انا كندير معاك الحساب داك راجلي. كيصورني عادي، هو شاد التليفون وانا كنشطح ليه. عندي في اوديوات انا، وكيقول لي نصيفط لك تعبئه، دخل حبي التيك توك، راه كاينين الداعمين اليوم. هذا راجلك؟ راجلي كازاوي. شنو كيصورك؟ كيصورني وكيدير لي فيديوهات وكيقول لي باش تطلع لك القناة ديالك. كيفاش كيصورك؟ تحية باش الناس يعرفوا. وكلني وسهرني واللي في بالي بالك، حكايته طلعت فارغة. ما عجبكش؟ شفت هاك النفخة والرجولية ودزين الصدر والشلغومة في الرسمي. نشوف طوله. هلا بما انه انت جاهز من مجاميعه، ايه، فانا عندي طلب واحد بس. لعيونك، انت بتأمري، شو هو؟ بس بدي اقيس طوله. شو ها؟ شبك حبيبي انحولت، يعني اختي معها حق. غتشوف طولو زعما بو داكاني، ولكن غتشوفوا قصة في الاخر ماشي هادشي. ولا هي الصح. بس هذا الموضوع بيتأجل لليلة العرس. بلا شو، وبدك يعني نكمل بليلة العرس؟ لا حبيبي، مثل ما بتقول اختي لازم يصير. هذا شرطي وما رح اتراجع عنه. شوفي شو صار. الله لا يوفقه، شو قليل ادب. لك شو بك لهالدرجة؟ يعني طلع طويل؟ لك يخرب بيتك، نحن عم نحكي على فستان العرس يا وقح يا بلا اخلاق. عقلو مشى بعيد، هو راه على الفستان ديالها تشوف الطول ديالو، هو كيصحاب بونداكاني رجاله اش كيسو كلشي على بونداكاني. لا. فستان العرس؟ لا ولكن شوف الجرأة، وراه من غنغني انا، المرة هذه طرات في التاريخ، الفنانة الوحيدة في المغرب اللي غنات ورا ستاتي، اللي غتسمى غنات ورا عبد العزيز ستاتي. الا الدريه هذه خطيرة، هاد المغني سعد شرف، oui غنات ورا ستاتي، بحال غنات ورا شي عالي، ما فهمتش انايا، فهمتي، غنات بحال ورا شي عالي ولا شي لعبه، واتي ولا تي ستاتي حزازيق. اشنو كتخربقوا على الشاب، ها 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 كتنبحوا صافي، كتخربقوا كوروا وطلعوا، داك هو الغنو، حتى الغنو راه هو كاظم الصاهر وجوج وسوف وائل جسار وام كلثوم الله يرحمها، لا داش علاش ترحم، عبد الحليم حافظ، حتى داك راه هو الغنى، صباح فخري ودي الحق وغني نتوما واش الزين ولا طه كلشي كاين، ما يكذبش، هذاك هو الغنو. انت اش كتغني؟ هماني انا لا لا هماني هم اه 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 ولا هذيك الشرويطه التجريبية، هادشي داك هو الغنو. تا المكتوش كتغني وتضربوا مواويل والتقاسيم. هادشي بالعكس انا كيزيدني. كاع ما تبقاو تجبدوا انه كاينين اللي افتخر بشي واحد راه كان وراه غيكون راه شي عالم ولا شي حاجة ولا سير شاهد.